اختك، امسكوا اختك، امسكوا اختك. والله شكله اختك هاي بنت صغيرة بتخاف من الحقن، صح؟ بتوجعك الابره؟ خلص خلص خلص، ارفعي ايدك. وثاني مرة يا حبيبتي بدي اديكي نصيحة مهمة. اختي يلا نلعب. يلا شو بدنا نلعب؟ يلا شو اسمها؟ ميكي. ميكي، ميكي ماوس. ابدأ. ميكي لفوق، ميكي لتحت، ميكي أمام، ميكي خلف. حجرة ورقة مقص. حجرة ورقة مقص. حجرة ورقة مقص. حجرة ورقة مقص. أما أنت لو سمعت ماما بتنادى علينا تعالي نيجي نتغدى، تروحي تتغدي معايا؟ بديش يا أختي، روحي تغدي. ليش، شو ماكلة؟ خلص بديش. بتكيش؟ طيب طيب، هلا انا بدي اروح اتغدى وانت ضلك هون، بدي اتغدى ونرجع نلعب، ماشي؟ فاكرين في لعبة. يلا bye. أنا بدي أسافر. يا الله جعان كثير، بس ماما عملت أكل مش زاكي. بدي أروح أقول لأختي أنا وياها نروح ناكل شيبسي. أختي أختي، إيش بدك يا أختي؟ يلا يا أختي نروح نشتري شيبسي كمية كبيرة، عشان إيش؟ ماما مش عاملة أكل، مش عاملة ماما أكل زاكي. بدنا نروح، ماشي؟ يلا نروح، يلا امشي. يا ترى ليش اختي امل دايما بس احكي لها تغدي او افطري او تعشي ما بتيجي، بتصير هيك شبعانه وهي ما بتاكل اشي ده، يعني دايما بتضل عندي وبتحكي لي بدي اروح على صاحبتي وابصر ايش وبديش. يا ترى شو بتاكل؟ بس بس يلا عاد انا بدي اروح اتغدى مع ماما. يلا يا اختي مش هكلمك انا. لا لا لا، بس انا كلمت. فتحت تبعي، هات افتحي تبعي. خدي. اختي صحيت يا اختي، صح هذا الشيبسي احسن من الاكل اللي ماما بتعمله. يلا يلا ناكل. سعرات قليلة للجسم، وفي نفس الوقت بتعرف تحرق الدهون. اختي تاج صاحبتي خليها نعمل ماشي ماشي يا توتو، وقعدت تتحرك كده هيك. اي بطني جني، بطني من دموع. شو بدك يا اختي؟ بطني. يا الله ماكلة كمية كثير من الشيبسي. تعال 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 اوديك على الدكتور، تعال. يا دكتورة لو سمحتي لو سمحتي. يا ساتر يا ساتر، شو مالك يا حبيبتي؟ اختي اكلت كمية كبيرة من الشيبسي. ليه ماكلة كمية كبيرة من الشيبسي يا حبيبتي؟ بطنك توجعك؟ والله هاي ماكلة كمية كبيرة من الشيبسي ولازمها هلا حقنة، هيني جاية اجيب لك أكبر حقنة، ماشي؟ يلا يلا هاد أختك كمان بنت صغيرة وكيف بتطعموها كمية كبيرة من الشيبسي؟ هلا لازمها أكبر إبرة في العالم. بتحبي الإبر أنت؟ لا. يلا يلا أنا بدي أجيب لك الإبرة، يلا شجاعة أنت. يلا هاي أكبر إبرة في العالم. يلا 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 يلا، امسكي امسكي أختك، امسكي أختك، امسكي أختك. والله شكل أختك هاي بنت صغيرة بتخاف من الحقن، صح؟ يلا خلصنا. بتقلع الحقنة؟ بتقلع الإبرة؟ خلص خلص خلص، ارفع ايدك. وتاني مرة يا حبيبتي بدي اديكي نصيحة مهمة، لا تخلي اختك تاني مرة تاكل شيبسي، وانت يا حبيبتي ما تاكلي شيبسي، وبتاكلي اكل صحي، خضروات وفواكه ورز ودجاج وهيك، خليكم قويكم واشربوا حليب، ماشي؟ تاني مرة ماشي. وهي اختك بنت صغيرة وممنوع انها تاكل شيبسي، وماكلة كمية كبيرة من الشيبسي. ويلا سلام سلام.